الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بخير بمناسبة عيد الأضحى المبارك. إخواني وأخواتي في بيت السلام، نتواجد هنا باسمكم في قطاع غزة المحاصر. قمنا باختيار العديد من الأضاحي لنقوم بتضحيتها قربان إلى الله عز وجل غدا في يوم عيد الأضحى المبارك باسمكم، لنقوم بطهي هذا الطعام وتوزيعه على العديد من العائلات من أبناء الشعب الفلسطيني والذين سيحتاجونه. تكية طعام مفتوحة للغزيين باسم بيت السلام غدا بإذن الله سبحانه وتعالى. نقوم ونحرص دوما أن نختار الأضحية المطابقة للشروط الشرعية رغم غلاء الأسعار وندرة الخراف الموجودة هنا في قطاع غزة، إلا أننا حرصنا بالتعاون معكم وبفضل الله ثم فضلكم أن نحصل على العديد من هذه الخراف لتقدم، هذه الأغنام لتقدم قربان إلى الله عز وجل باسم بيت السلام في قطاع غزة المحاصر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال الله تعالى: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. انتظرونا غدا في أول أيام عيد الأضحى المبارك. شكرا لكم وجزاكم الله تعالى كل خير. اليوم 9 من ذي الحجة 1446 هجريا، الموافق 5 من يونيو 2025 ميلاديا. شكرا بيت السلام.